السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة شرح حلقتنا النهاردة عن ماكس رياكت ايد. ماكس رياكت ايد من أفضل البرامج لمنتجة الصوتيات. الناس كتير جدا جدا بيستخدموا في المهرجانات والأغاني الشعبية والحاجات ديتي. البرنامج ده جميل جدا جدا، وتستطيع تغيير نبرات الصوت وعمل صدى للصوت زي ما انتم شايفين كده. اكيد يعني ظاهر عندكم ان انا صوتي متردد، ولكن انا مش متأكد يعني من الفيديو اذا كان التسجيل ده الصوت بتاعي هيطلع متردد في الفيديو او لا بصراحة. ولكن البرنامج انصحكم يعني باستخدامه. اول ما بتفتح البرنامج يفتح معاك بالشكل ده، بيطلب منك طبعا سيريال، بتدخل السيريال واليوزر نيم والباسورد. ان شاء الله باذن الله تروا لكم رابط التحميل اسفل الفيديو، هيكون سهل عليكم ان شاء الله وسهل الاستخدام. ولو ما نزلت البرنامج وفي اي مشكلة حصلت معاك ما تترددش وتواصل معايا باذن الله نحل المشكلة مع بعضينا. نتابع الشرح. اول حاجه هنا جنبنا اللي هي الاف اكس دي بتاعت ترددات الصوت، اللي هي مركز التحكم في الصوت. ازاي عايز اعمل صدى صوت، اخلي العلامه دي موجوده واختار اي حاجه من الحاجات دي على حسب ما انا عايز الصوت اللي انا عايزه. لو انا مش عايز صدى صوت مثلا هلغي العلامه بتاعت صح دي كده اهوتي، فالصوت كده ظاهر قدامي زي ما انا مسامح كده دلوقتي. لحظه واحده بس اشغل الصوت، اشغل السماعات الخارجية واسمعكم الصوت ان شاء الله. اتمنى يكون الصوت واضح عندكم. الو، زي ما انتم شايفين كده الصوت واضح عندي ان هو صوت عادي. اتمنى يكون الصوت واضح عندكم ويكون الصوت برضو ما فيش اي مشاكل. نخش برضو كلاس كلاسيكي ريفيرتس دي بتاع تردد الصوت. دي انا افضل حاجة يعني بفضلها لما باجي احب بسجل بيها بصراحة. جميلة جدا جدا وسهلة. المهم البرنامج ان شاء الله اتمنى انه يعجبكم، ومتنسوش عمل لايك لو استفدت من البرنامج ده عشان تتابع كل جديد وكل البرامج باذن الله اللي احنا هنجيبها لكم بعد كده. ده البرنامج بتاعنا. متنساش عمل لايك للفيديو واشتراك في الفيديو وتابعوا كل جديد زي ما قلنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.